أعزائي، رجعنا لكم بهذا الروتين، روتين لشهر رمضان الفضيل. كل عام وإحنا بخير. جبت لكم هذا المنتج أو الجفافة، وفي كل ولاية وش يسميها، ما نعرف وش تسموها نتوما. المهم هذه الصديقة راح تعاونك في كل بلاصة، في كوزينتك، في الصالون، في مهم عملية جدا. المهم هذه شريتها عندي واحد عام هكذاك، عام ونص. شريتها هذاك الوقت 400 وزيادة، يعني مش خسارة دراهم تاوعها. راح تعاونك في كل بلاصة، تنقي لك الحيوط، تنقي لك الأرضيات، تنقي لك في كل بلاصة. المهم لقيت بزاف بنات يسقسوا على هذا المنتج، يعني راح نقول لكم اشروها وعينيكم مغمضين، يعني راح تعاونك تمسح لك كلش. المهم ما عندي ما نقول لك، الارض، حتى ال climatiseur، حتى السطح، المهم حتى الماري كيما راكم تشوفوا هكذاك. ديروا الماء تاعكم سخون، ديروا الجافيل، ديروا الصابون تاعكم وابداو، راح تنحي عليك بزاف تعب. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تجربوها، تشرو منها. كما قلت لكم 400 الف ماهيش خسارة فيها، راح تعاونك خاصة مع تنظيفات لشهر الفضيل، ومش رمضان برك، يعني في كل وقت راح تعاونك. ان شاء الله كل عام وحنا بخير. عطيت لكم برك لمحة سريعة على هذا المنتج. مهم منتج روعة، شوفوا كيفاش رجالي ما شاء الله. والجفافة تاعها هذيك راه تتباع عند les supérettes. انا اللي كانت عندي جات مع البيدون لانها تجي زوج، قعدوا لي تقريبا 5 شهور وبدلتهم. وال climatiseur شوفوا كيفاش تعاونك ثاني بلا ما تطلعي وديري السلوم، يعني هذه وعندها الذراع تاعها طويل يعني يوصل. المهم اللي جربت هذه المنتج تخلينا تعليق. الى اللقاء.